ولا شوف المشاكل تاع النوادي مشاكل عميقة، ولازم لها حوار، لازم لها قوانين يعني فعليه. نظن ماشي كيما كنتم تشوفوا فيها كيما هكذا. لو كان اليوم تكون انت على راس نادي تدرك يعني المشاكل هذه والصعاب.